متابعيني، شلونكم؟ اخباركم؟ شاركتكم بفلوق سحور اليوم، اول يوم من رمضان. الله يتم علينا ان شاء الله بالخير والبركة. وتابعوني وشيروا الفيديو وفعلوا الجرس حتى يصلكم كل شي جديد. وهنا صلاة الفجر تعرفون نصليها ونتوكل على الله وننام حتى نقعد نبدي يومنا بأول من رمضان. وهنا خلصنا صلاة وقرينا سورة سورتين من القرآن الكريم والحمد لله. وهسه راح إن شاء الله أخلص قرآن وأشوفكم مشترياتي ورا القرآن. اشتريتها بس ما قدرت، صار بيدي وقت أشوفكم إياها. اشترينا أغراض اللازمة مثل خواشيق، مغارف، قلاص هاي مال قهوة، وتمرية هم أخذت، ونشرات، فانوس، مبراشة، وطباقة مال قهوة خشب. والله بعد يريد لي نزلت له على السوق حتى أكمل. عايزني كثير شغلات، إنه هاي فوانيس، نشرة فوانيس، هاي مبراشة أخذتها، واحد يسوي زلطات شي برمضان. وهسه أكمل لكم إياها. هاي خفاقة مال القهوة على البطاريات أخذتها. وهنا هاي نشرة هلال همين، هم حلوة، شكل حلو منظر. وهنا عندنا هذا قلاص القهوة يصير للعصاير، يرهم ورا الفطور واحد يسوي بيه قهوة يشرب حتى يصحصح. وهنا عندنا هاي خشبات مالت فناجين مال قهوة قلت لكم عليهن، همين درزن كامل ورخيص، سعره زين مناسب، ب1000 دينار كله يفيد. وهسه أشوفكم همين الوراهن، شوفوهن كل وحدة شكل باقة ورد، هاي وردات مفتوحات، هنا وردات حمر، وهاي نفس ذيك اللوخ، هاي مشدت باقة ورد. وهنا ساعة أكمل لكم المشتريات إن شاء الله. هاي مغرافة مالت سباكيتي. وهنا الساعة همين أخذت مغرافة مالت مرق، هاي خواشيق، خواشيق حجم زين مناسب وهم سعرهن مناسب زينات. بس أشوفكم أكمل المشتريات إن شاء الله تشوفون. هاي مغرافة مالت مرق همين سيليكون. وهاي مال الثوم، طاحونة مال الثوم تصير همين بنفس الوقت انكسارة مال الجوز. وهنا ساعة أكمل لكم العلاقة اللخ. هاي جزدانة أخذته لأخويا همين هدية جديد. وهنا هسه همين أكمل لكم، بس لين اعذروني بس أني بحدي ما أقدر على السريع أفتح الغراض وأشوفهن، الموبايل على ستاند وعلى ما بس أفتح الغراض ما فتحتهن. هاي تمرية أخذتها ذهبية هيك بيها هلال حلوة، شكل حلو ويعني تفيد للتقديم على السفرة ورا السفرة. هاي مال قلاصات همين وبيها قاعدة. وهنا هاي هم مالت شوكات، سكاكين، معالق، ترهم الكل شي. وهنا الساعة أكمل لكم همين إن شاء الله باقي الفيديو، وإن شاء الله تتونسون بالمشتريات ويانا، لين أعرف تعجبكم هيك فيديوهات وتتابعونها، حلوة تونسون ويايا بيها. هسه أكمل لكم إن شاء الله باقي المشتريات. وهاي قلاصات تعرفون للجهال، تجينا أطفال وأولاد أختي يجون علينا، لأن بلول واحد مرات طفل صغير يكسر البلول يتأذى بيه، فلاي بلاستيك. هاي مفاصلات مال مال كوانتر، مال جرارات، معالق، شوكات، معالق مال شاي، سكاكين مال فواكه. هاي هنا مالت فلافل، هم مالتي مالت البيت ضاعت، اشتريت وحدة جديدة. وهنا هاي مشخالة مالت شاي، هم ذهبية حلوة، شكلها حلو حيل، وما يصير بيها يعني بثل أو وسخ حواليها، نظيفة تظل يعني ناعمة فرد مرة. وهاي أنا همين هاي شوفكم مشتريات أختي، رحنا أنا وأختي على السوق. هاي اشتريت glass، هاي البوفيه خدته همين، يفيد برمضان ورا الفطور، تقديمات تعرفون حلويات، وهاي ويفيد بالعيد همين، شرزات وحلويات بنفس الوقت ومعجنات. بس ما شديته وياكم، قلت يعني بعدين إذا أقدم بيها يصور لكم تشوفون إن شاء الله، لأن تعرفون بحد عاد أصور على السريع شوفتكم المشتريات، إن شاء الله ما أطول عليكم. وهنا هاي مشتريات أختي، شوفكم وياهن. توهمت ذاك ال glass هو نفسه، رديت شوفتكم وياه قلت مشتريات أختي. هاي هسه عيني طوني طلعت المشتريات أختي، جت وياي. أما أخذت مغرافة ومالت قلاصات، أخذت هاي مغرافة مالت سباكيتي، وهنا أخذت من هاي الفرشة مالت المعجنات، وهنا سكاكين أخذت، وهم نفس ال glass مالت القهوة مالتي أخذت مال عصاير، بس أخذته غير لون، هميان تشوفون إن شاء الله قدامكم. وهنا بعد هذا فانوس أنا أخذته طبعا، بس ما شوفتكم إياه ويا مشترياتي، بعدين طلعته نسيته. أخذت فانوس أبيض همين يعلق على البطارية، وشكله حلو، منظر حلو حيل حلو. هسه عم أشغله وأشوفكم إياه إن شاء الله، وتشوفون إن شاء الله باقي الفيديوهات همين ويانا. يلا حبايبي، مع السلامة.